مش عارف المحتوى اللي انت بتعمليه يا زينة، اللي انت بتصدريهم للناس، بس اقسم بالله العظيم ايه يا جدعان اللي شايفينه ده زمان. بس انت المفروض تدي خبرتك ديت للبنات عشان يستفيدوا منك. زمان كانوا حاجة ودلوقتي بقى حاجة تانية خالص. ايه يا جدعان اللي شايفينه ده؟ مش كده يا زينة، مش كده. السلام عليكم. اتقولي يا جماعة وانا نايم على السرير، طلب وقع عليا مش قادر اتكلم. طب طمنا يا عم كروان، الدولاب جراله حاجة ولا ايه بالظبط؟ اهم حاجة الدولاب يعني، مش انت خالص يعني. ايه يا جدعان اللي شايفينه ده؟ عندكوا حق وكل حاجة، بس الفلوس ما تعملش فيكوا كده يعني. يا لهوي يا جدعان، ايه يا جدعان ده؟ هو الفلوس يعني عشان دخلت في حسابكوا خلاص تقلبوا؟ بس هي الفلوس كل حاجة الصراحة، مصدر سعادة وكل حاجة، بس مش الدرجات دي يعني. صفوة، ايه يا جدعان اللي شايفينه ده؟ يعني انت كده ما عملتش شنبك عرفت ان هو ما كان هو بشنب اصلا؟ ايه يا جدعان ده؟ ايه يا جدعان فين المؤلفين والمخرج وافي ازاي على المشهد دوت يعني؟ هتشرب ايه يا باشا؟ عايز واحد عصير قتة. انت عبيط في دماغك؟ قتة ايه؟ ايه ما بتحبيش القتة؟ قتة؟ القتة دي عندهم. اهو جبت التهزيق لامك، اهو جبت التهزيق لامك المحترمه اللي قاعده في البيت. ايه يا جدعان اللي شايفينه ده؟ تقول لها عندك عصير قته؟ طب ما تاخد خيار احسن. ايه يا جدعان ده؟ كده فهمت الصح غلط معايا. انا اسمي حاتم خريطة من ميدان نجية وهربيكي دلوقتي. يعني قاعد الخريطه يعني في ميدان نجيه ولا نعمات بالظبط؟ ايه يا جدعان اللي شايفينه ده؟ ما ينفعش تضرب بيت اصلا كده. ايه يا جدعان ده؟ وانت عيل شايف نفسك احجامك كبير بقى، هتشوف نفسك على الناس ولا ايه؟ تخافش، انا مش عايزك تخاف، انا عايزك. يا لهوي، خلي بالك هتندم على اللي انت عملته ده. انت ازاي تسيب تليفونك بالسهوله دي؟ ما جريتش وراه ليه؟ يا اسماء مش قادر يجي هو يا اسماء، مش شايفه انت ماشيه مع مين؟ مش عايز اتكلم اكتر من كده اقسم بالله. ده يكون عشان بس يجري وراه، يكون المغرب قدن ولا العيش قدن. يلا نكمل هنشوف هيجيب حقه ازاي الاتفق ده. طلع الحته دي يا راجل، راجل. بس ده الباسورد بتاعها مش ايه ده؟ ايه؟ انت عارف مين صاحب الموبايل ده؟ وايه يعني معرفوش؟ ازاي ما تعرفوش؟ ده نونو الجن. كل الحجم اللي احنا شفناه دوت اسمه نونو الجن. امال هو لو سيد قشطه هنقول له ايه بالظبط؟ ايه يا جدعان اللي شايفينه ده؟ كل ده نونو؟ امال لو الواحد صغير هنقول له ايه؟ فيل. يلا نكمل يا جدعان. الموبايل ده هوا، يلا لصاحبه. نونو باشا الجن، معلش لما يعرفك بيجانا. خلاص هات يلا امشي يا. ايه ده التليفون فعلا ما خدش دقيقتين ورجع. ما قال لك نونو باشا الجن؟ كل ده ونونو؟ ايه يا جدعان اللي شايفينه ده؟ ايه يا جدعان اللي شايفينه ده؟ كل ده ونونو؟ امال لو عيل صغير رفيع هنقول له ايه؟ فيل.